الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب. سبحان الله. क्या बात है. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. سبحان الله. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما بينهما في 6 سبحان الله. क्या बात. في 6 أيام وما مسنا من لغوب. سبحان الله. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك سبحان الله. وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. سبحان الله. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. سبحان الله. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. سبحان الله. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. ما شاء